بوه معناتها وشعبيته طلعت بطريقة كبيرة من اللي تعدى. كي نقول لكم اسمه علي برهومي ممكن ما يعني لكم حتى شيء، ولكن كي نقول لكم هو السيد اللي عبر على وضعية التوانسة وقت اللي قال حالتنا متعبة اصل. نستقبلوا عم علي البرهومي. عم علي، شنو احوالك؟ تفضل عم علي. يحييكم يا سيدي، يحييكم، يحييكم يا سيدي، يحييكم، يحييكم الكل يا سيدي، يحييكم، يحييكم يا سيدي. اسمعني، باش ما تقوليش ما نجمش، الجمهور يحب يسألك لاباس. ترى نقولوها وستر ربي، الجمهور يحب يسألك انا بلاصة لاباس. عم علي، انت تشهرت بارك الله عليك، انت معناتها تشهرت ب séquence تعديت في قناة الحوار، déjà معناتها تسربت في قناة الحوار. جاوا يعملوا في روبورتاج هما في جميليه. منين المنطقة هذه؟ وين جات؟ المنطقة البرة من العلاء. البرة من العلاء في القروان. لا لا، بعيد على القروان عاد. في ولاية القروان. في ولاية القروان. في ولاية القروان. اما نخرجوا بعيد شوية ما بين حفوز العلاء، تقعد علينا ثم تقريبا 12 كيلومتر. اما 12 كيلومتر piste. ما بين piste عربي. piste عربي. ما تمشيش فيها لا كراهب بلا شيء. ما علاش تمشيو على ساقيكم؟ يعني الكراهب تركز. حدنا الطريق. حدكم الطريق. كاو. الشيء خرج من الجواجي، انت حكيت بكل تلقائية، هو جاي يحكي اهل الجميليه معناتها يحكي اللي الوضعية صعيبة، قلت كلمة خرجت من الجواجي. اي. تشهرت على الاخر. اي. فقت بها كيف تشهرت الحكاية؟ يجيو يحكيوا لك العباد؟ لا لا، ولاو يعيطوا عليا السادة وطبه ويقولوا لها عدوك في شو اسمه هذه، ما نعرفش. حوار مش قاري، مش نكذب عليك، مش قاري. انت عندك compte فيسبوك؟ نعرف عليه. تعرف عملت le 20، يعني نهار 27 جانفي تعمل compte باسمك، اليوم تقريبا فوق ال 20,000 fan معناتها عبادي يحبوك. ربي يعيشهم ويهنيهم. ربي معناتها رئيس الدولة عنده 7000، انت عندك 20,000 يحبوك. شوف بارك الله. ربي يحييهم، ربي يحييهم، ربي يعيشهم، ربي يعيشهم. اي ما تخممش تدخل الانتخابات. هاك القصاص كان زوالي. ما دخلتهاش من اول الانتخابات هذه. شاركت في الجلاء انت. اي. شاركت في حرب الجلاء. مشيت المعركة بتاع بنزرت. بنزرت. فهمني؟ اي. قول الواحد القلب ما عندوش القلب، ولا الواحد يموت، هم يموت. لا لطف عليك. ها خاطر علاش انت صغير، هزنا علالش بورقيبة لمن علاليش على بعضها. اي. هزنا علالش معناتها صغار. صغار. ثم واحد يقولوا له الفجاوي. اي. تجيب المراة راهي، تجيب المراة، تجيب والراجل يجيب زاده. الطيارة تتعدى وهو يلغط عليها نتاع فرنسا تهبط. فهمني؟ تطلع له واحدة قاوريه على الثاني. هذا وليد الهيشري شاط بينالتي مرة ضرب الطيارة. اي. المراة الفرنساويه ذيك ضربته على الشباك من فوق، هو تلفت هكا وهي لغطت عليه نتاع حماد. نحن في الليل نهزوا في الموتى كيو وندخلوا تحتها. انا عندي سورية يمكن قعدت 8 سنين مغطي بالدم، روحت به لابسها. لابسها بالدم. لابسها. ما خذيتش ملا منحه نتاع combattant. هذه اللي تعرف اللي من طليت على امه جابتني وماتت، عرفت احرف عليها انا. لا خاطر اي بالحق، اي بالحق، اي احرف عليها خاطر عام 45 الله يرحمها. هي عام 54. انت مولود عام 54؟ اي في المعركة نتاع شو اسمه. لا لا، انت وقتاش مولود؟ مولود 45. 45. 45 بعد القرة الثانية قال. القرة الثانية. القرة الثانية. و donc ما عندكش منحه نتاع شيء جريت تشكيت اللي نشكي له هذه، ماني قلت لك من طليت على امه عرفت روحي. تشكيت المعتمد الاول الثاني، الوزير بيدو بعث له جواب. الوزير بيدو هذه راني طماطم. يا بيه ما يكذب، ما نكذبش، ضليت نموت انا. الكلمة هي الكلمة هي. باهي باهي يا عم علي، قلت انا باش نعمل بيت معناتها مش باش تتعدى. نعوضها بمتعبه اصل. الكلمة هذه كنت تنجم تقولها في عهد بن علي. ما نقولهاش. اه، ريت. آه. جماعة تو ما قلنا ذا. تخيلني انا جيتك تو انا في عهد بن علي. عم علي، شنو الاحوال؟ والله ما نجمش نقولها لك. لا لا لا، في عهد بن هي في وقت بن في علي. وقت بن علي. ما نقولهاش. والله تبارك الله الخضار اموركم باهيه، كيفاش؟ لا، ما نقولهاش قدام هو موجود الزين. احكي لي على انجازات التحول عم علي. شنو هو التحول يعني؟ تخيلني 4 سنين تالي تو، شو تقول لي؟ ايش عندي ما نقول لك ترى؟ وصف لي الانجازات تبارك الله، نشوف في بقرة تحوس، نشوف في سباله، وصف لي الانجازات. لا، ما عندناش، نحن ما عندناش اسرع. ما عندناش. ما تتعداش. ما عندناش. نسنسروك. وقت اي به، احكي لي جميليه، معناتها ما عندكمش حتى الماء؟ شيء، الماء لا. ثم دبوزه والله. عطا شيء، ثم دبوزه، هاتها غازي. هي، جيبها جيبها لي وشوف. هيا هيا، شنو هي هذه؟ يعطيك صح، هذه شنو؟ هذا ماء جميليه؟ هذا ما سنترال يطلعوه. اه، سنترال او اصفر. ها؟ أو ما يتذاقش يا سي، ما يتذاقش اصل. ها؟ بالرش. حد فيك موتنا، مرضنا اصل، مرضنا راه مرضنا اصل. انت كنت كح تخرج حصحاصه. هذه مش حص، تعرف هانم ثم كل مرة الواحد ياخذ شيء يذبحها يلقى الكبده والبفه حنجرين يلوحهم. نحن كاكا تو، نحن ولينا كاكا. اما ما حتى الماء هذا ما عندكم؟ ما عندناش. سباله في وسط الديار. ما ثماش. ما ثماش. ما ثماش، نمشوا 20 كيلومتر نجيبوا في طريق معلى به شكينا جرينا شيء حبسنا. حتى البهيم راهو تعب مسكين. تعب بركة هو تبارك قلت ب 12 دينار يوم مشينا الواحد يهمله خير. والله. بالله. انت مواضيع سياسية وخليني نعرف راسنا يا. طب فضل ناكل، سامحني نوف. تفضل تفضل. طب كملنا الحوار. كملوا، تفضل. اه سيدي، السلام عليكم، وشنو حالك يا مالي؟ لاباس عليك؟ لا، منين لاباس. لاباس. منين؟ والله تو انت الله يعطيك الصحة كي قلت والله vraiment vraiment. بالحق شنو قلت؟ لا لا، والله يعطيك الصحة. والله بالحق نقولها. نفرحك على قلبي. نقولها لليوم الغدوة. لا والله نفرحك. والله العظيم. مالي، اسمعني، تو نحبوا نضحكوا. باهي، تو باش نعطيك تشنشينة وتطلعها ولا؟ ما عنديش. تشنشينة تشنشينة لازمك تطلعها. القبة قبة جامع والعنكوش عنكوش جمل، عايش في جهنم ويبيع في العسل، شنو هو؟ ما نفهمهاش. كيفاش ما تفهمهاش؟ ما نفهمهاش. البر البر البرة. قبه قبه جامع. القبة قبة جامع، ها، والعنكوش عنكوش جمل، ها، عايش في جهنم ويبيع في العسل، ماهيش متعبة خالص، خاف شيء. ما نفهمهاش. انت كيفاش ما تفهمهاش؟ مش تتعلم. البرة البرة، تشرب التاي ولا؟ هاي البراد. قداش من كاس في النهار؟ البراد هكاك سارع على التاي ديما. 7. والله العظيم من منتظر قسام شنو تلقى نشرب في التاي اللي نرقد. وشنو مكحف للبرة هيك؟ اه يا سيدي والله. باه، الوحدة الثانية على مدينتنا الخضراء سكانها عبيد، تتسكر بالقدرة تتحل بالحديد. هذه ما كعبة الرمان ولا شنو؟ آه لا. دلاع يا عم علي، دلاع. دلاع صحيح. صح. دلاع. انت تو عندك لي جايزة. كيف تو؟ نقول لك الرمانة جايزة في كيف؟ الاخر. باهي، زوز اخوان، واحد حلواني وواحد قتال ارواح. هيا عم علي، تجيبها صحيحة نعطيك جايزة. لا، ما نفهمهاش. باهي، عندك تلفون؟ ما عندي، ما نعملوش. عندكش ديما. تلفون؟ ما عنديش. عندكش numéro ك نطلبك عليه كي نروح؟ عندي numéro. هاي قداش؟ لا، ما نفهموش ليه ناس. اصلا ما تعرفش النوامر. ما نعرفهاش، ما لا. نعرفهاش. طلعت انت متعبة ودي خالص. بيه ودي ما نعرفوش اصلا. ما تعرفش مبروك، نرجع مبروك. إيه. وقومي. بارك خلك بالحق، معناتها وضعيته متعبة اصلا. وانت متعب اصلا انت. متعب، لا قال. ما متعبة خالص. والله. هاي، متعبة برك. متعبة برك انت. انا تحية لفيصل العبيري. باهي. بالحق عم علي، انت دخلت القلوب توانسة برشا، نحبك اليوم وصلت توصف لنا وضع جميليه، خاطر جميليه كي سمعوا بيك باش تجي يحبوك توصل لسانهم. بالحق. احكي لنا عن الوضعية نتاع المنطقة هذه، كيما برشا مناطق في القروان ولا في حفوز ولا فاش تعاني، وصف لنا معناتها عم علي. شوف افهمني، الاعلام لا لا احسن من نحن، خاطر علاش فيها الذهيبيه، تسمع بهم الذهيبيه؟ لا. الذهيبيه هذوما ناس لاباس عليهم. لاباس عليهم. لاباس عليهم. لاباس عليهم. فهمني، وجيرانهم يعطوا فيهم، هذا عمل حانوت وعمل معناها خدموا فيهم. حفوز زاد فيه المبيش وفيه التعب زاد، فهمني، موجود التعب، موجود راهو تو التعب لين تمشي تلقاه. اما بالنسبة لحالتنا احنا راهي حتى في الماء. اقل حاجه، هل تحب انه، باش نسالك سؤال وجاوبني بصراحه، هل تحب انه يدخلوا لكم الماء ولا يدخلوا لكم الاسلام؟ يا ولدي تو خلينا الاسلام عاد، الاسلام باهي راهي. لا، يعني برشا قالوا باش يدخل الاسلام لتونس توا معناتها. تو الاسلام. الاسلام مش من والي عاد، هي من والي الاسلام، مش من والي. راه في المية تلقاش اثنين ثلاثة. تو ولا انت الصغير لحية هابطة لهنا، خلق خامس، فهمني. الاسلام ما نعرفوهاش، الصلاة راهي قديمة، من قديم الصلاة، الصلاة نصلوا فيها لبرا، فهمني، معناها في الديار وفي الواحد. تو ولات ما تعبين تعبين، مش نكذب عليك، تعبين. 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 في الماء، اصل في الماء. الماء اللي في انت الماء. انت وين عايش؟ عايش تم في معناتها وين ساكن؟ عندك خمسة اولاد، ثلاثة معرسين وبنيه. والبنية معرس. معرسه. معرس هذه راهي ظهر لي يا سي علام، البنية ذي جايبه جابت زوز وليدات موتوا لها. وجابت طفل مات لها. زاد جابت وليد اخر وبنيه، اكل المرض اللي نعرفش الدم في اللحم. شنو هو، فهمني، وجيت لهنا شكت هون، مسكينه عاطينا الدواء والدواء كهو. ان شاء الله ربي. والوليدات الاخرين هم. معناتها ساكن انت وشكون تو في الدار؟ ساكن انا والمراة وزوز ولاد اخرين عزاب، ماك تعرف. زوز ولاد عزاب، شنو ساكنين في بيت في؟ بيت، عندي بيت وكوجينه. اسمع، هنا راهو بيت وكوجينه. بيت وكوجينه. ولادك يخدموا ولا؟ عندي هذوما ثلاثة هنا خدامهم مرمى ونمشي يوصلوا كاري. عندي chantier هذايا حشاك من هنا برج تحته خمسة رقاب، الاخر مسكين زاد مكسور من يديه، تخدم عيلته، معناها ما نطمعش فيه سي يعني. ما خلطش كيري، والمراة تخدم، كان المراة كي نشوف، باش تكتب عليك ولدي، راهو كي نشوفه ندوب، ما عادش حاجتي بشيء. لطف عليه ان شاء الله. والله ربي يفرج ما عادش عليه. حاجتي حتى بشيء. ان شاء الله يا ربي عم علي شاء الله صوتك يوصل. تو. وان شاء الله يا ربي شاء الله، تتفرج إن شاء الامور الله. ان شاء الله. حالتنا تجيني بعد عام تقول لنا حالتنا ان شاء الله. في الجبل. ربي يطيح بين ولادات الحلال. ربي يفضلك، يعيشك. تحية قوية لعم علي البرهومي، يعطيك الصحة عم علي. هاي. بارك الله فيك، تفضل عم علي.